وهذه أصوات الزائرين إحساسك وشعورك بهاي الإيمان. فزره واطلب حاجتك من الله فإنها ستقضى. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا سلام. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. إن شاء الله كل مريضان شفاء بدا إن شاء الله. إمام حسين هم هر كس حاجته إن شاء الله بيده. السلام عليك يا سيدي ومولاي. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. جئتك مستجيرا بك أن ترحم العراق والعراقيين. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك يا مولاي يا أبا عبد الله. هؤلاء زوارك يأتون من كافة أنحاء العالم. أسأل الله بالشأن الذي لك عنده أن لا يرجع منهم خائبا. أنت أعلم بالقلوب، والقلوب إن شاء الله تتقارب، ولا أستطيع الطلب لأنك تعلمون. فنسأل بجاه الله وبجاهه أن يسهل أمورنا وأمور المؤمنين بحق محمد وآل محمد. بجاه الحسين يحفظ هالشعب المظلوم وابن أمير المؤمنين يا الله. بجاه الحسين وبالحسين اللهم احفظهم بجاه أمير المؤمنين. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا شهيد كربلاء. والله ما ادري ايش اقول يا ابو عبد الله. جيتك متعني من البسط وطالب سادس وتعيني بهاي السنه. توفقني ان شاء الله بالسادس واطلع كليه.